هذا الفرقان. يمين لاي باي طرف يمين يمين لاي يلا يا حاج يلا يا شيخ الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك الله. السلام عليكم يا عمر. السلام حرك يا حج يلا يا زايد يسار حجين سلم طريق يمين اخر ما يصلي الا انت يعني يقول هذا سلام الله يرضى عليك حرك الله يرضى عليك يلا يا شيخ مشوقين صلي الصلاه التوسعه هذه كذا يا ما حد رادك عن الصلاه يلا يا شيخ ها نطلع احنا ما تدري نطلع يا عثمان عثمان ما عثمان وين عثمان؟